العمليات والحمد لله. يقول ما حسبهاش، يقول قال له قم، يقول احسبه عاد ما صلحش. هبوا له تفاح، هبوا له برتقال، هبوا له موز، يسدك ذا الغداء مع تتغدى معنا حوته بالعافيه ان شاء الله والحمد لله. ونجحت العمليه، وبكره اقشعها له الساعه 6:30. دحين انشر اشتري من قطر، ومن بكره نقطع عينه. اسكت يا محمد طاهر الله يصجك.